Dépannage, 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 خاصها dépannage. تفضل تمشي على رجليك وما تمشيش في طاكسي. الا مشيتي في طاكسي غتعطل بزاف ما مشيتي على رجليك. مشيت قضيت واحد الغرض في الصباح في المقاطعه، ودابا غادي للمدينة نقضي واحد الغرض اخر. ما كنكونش بسكيت ما كنقدرش نفلوغ، مولف نفلوغي بسكيت. بسكيت كديبلاصي دغيا، صراحة دغيا vite sur place. ما عرفتش واش كتسمعوا مزيان، دابا كندوي بشويه. عارف كاميرا كتزعزع بزاف، ولكن راه ما فيهاش ال image stabilization، وعندي واحد الميكرو في هاد الكاميرا كيجبد الصداع وصوتي ما كيجبدوش. شعور زوين ملي كتكون غادي شاد الكاميرا والناس كيبقاو كيشوفوا فيك، شعور زوين حيت كتحيد الحشمه، ومزيانش حيت كيبداو يقولوا عليك مسطي ولا شي حاجة حيت كدوي مع كاميرا ما كيعرفش اش كدير كاع. مع دابا يوتيوب دارت واحد القضيه، الناس اللي كيتفرجوا في يوتيوب بزاف حدا subscribe راك كتلقى داك السرسار. ملي تجي تابونا مع شي واحد كليكي على abonner وورك حتى على داك السرسار باش يبقى يوصلك الجديد وتا like. يلا دابا حنا باقيين غاديين في الطريق، دابا يلا وصلنا لدرب عمر، غنمشيو نقضيو واحد الغرض، نزلوا لتحت نقضيو واحد الغرض ونرجعو نطلعو لدرب غلف نقضيو واحد الغرض وعاد نشوفو شنو غنديرو من بعد. كنا كندويو على شوف تيفي، يلا لقيناهم دابا جاو بغاو يديروا معنا استجواب. قال لك شنو رايك في وزارة الصحة؟ اهلا، ما كتخافش هذه كاع، ما كتخافش. كملنا داك الغرض اللي في المدينة ودابا غنمشيو ل DHL باش نصيفطو، غنمشيو لدرب غلف. يلا. ديك هي باش كيصيفطو الطلبات. يلا كملنا من DHL وبان ليا الجو تبدل، وقيلا كتشدنا الشتا، باقيين دابا وقيلا غنمشيو لدرب غلف. ما عرفتش دابا واش نتغداو ولا نمشيو لدرب غلف، ولا نمشيو لدرب غلف عاد نتغداو. اش بان لك انت يا يوسف؟ اش بان لك؟ سيرو ديال نمشيو لدرب غلف. نمشيو لدرب غلف. واه عرفتي شحال زوين تكون ديما مشغول، يكون عندك بلانات بعاد، احسن حاجة. كتولي مشغول بزاف. بحال دابا اليوم شحال من حاجة درناها دغيا، نكون كل نهار بحال هكا شي حاجة زوينة كاع. غنولي ندير daily vlogs. دابا انا الروتين اللي عندي la fac، كنخرج من la fac كنمشي للدار، في la fac ما عندك ما تفلوغي، ولا كنسخر غير في حدا الدار. درب كبير، درب كبير ما فيه ما يتفلوغ، اللي كيعرف كازا راه كيعرف درب كبير. وصلنا لدرب غلف، كنشوفوا واحد الكاميرا شحال دايرة، كانون G7X لقيناها 4000 درهم، غالي بزاف كاع. مالاش كدير؟ كنتسناو دابا في طاكسي، كنت الشتا كطيح، حنا دابا كنتسناو في طاكسي. ومستحيل تلقى طاكسي غادا لدرب السلطان، مستحيل. فحنا جالسين كنتسناو دابا كاع طاكسي. ولاحظوا معايا واش بدات شي حاجة في هذا الفيديو هذا، لاحظوا معايا. OK، كانون G7X، هذه كاميرا كيخدموها بزاف les vloggers، وتقدر تزيد ليها حتى GorillaPod ولا شي tripod تصور بحال هكا، كسيها بشي بلاصة، soit time-lapse ولا شي حاجة بحال هكا. كتصور بجوده عالية واحترافيه، والحاجة اللي متميزة فيها flip screen، يعني تقدر تشوف راسك شنو كدير ولا سيلفي. المهم كتكون كتفلوغي، كتشوف راسك شنو كدير. بلاتي، qualité واعره. دابا flip screen كنعرف راسي واش مفريمي ولا لا، نقدر نشوف شنو مورايا، بحال هادي، بحال هادي، بحال هاد الشرجم هذا اللي هنا، هاد الباب، شي حاجة top. وال focus كتبقى مفوكسي على وجهي وكتبعو فين. صراحة هاد الكاميرا كنت باغيها شحال هادي، ولكن حيت الثمن ديالها خيالي، جديدة وقليله في السوق بزاف لواحد الدرجه، ما بقيتش كنفكر فيها. كنت باغي ناخذ هذيك سوني A5000. المهم غادي كندور في درب غلف على الله حتى بانت ليا وبثمن مناسب وخيالي، وبطبيعة الحال ما خصنيش نزقلها. باقي مولف كنشوف ال screen، ما كنشوفش لتحت. المهم اللي تعلمت من هادشي، الا كنت داير بالك في شي حاجة وباغيها، ضروري غتوصل ليها وغتاخذها ان شاء الله. كنشوف des vloggers مشهورين، هادو باقيين مشهورين بزاف وعندهم les subscribers بزاف، وباقيين كيشوفوا في ال screen بحال هكا. دابا السلام عليكم، دابا هذا شنو غنديرو. خاصك تشوف ديما في ال lens. المهم الا كنتي غتبدا ال vlog ولا يلاه غتبدا، او الا كنتي كدير ال vlog ولا يلاه غتبدا وعندك شي حاجة flip screen، ديما شوف لتحت في ال lens، باش الناس ملي كنكون كنتفرج فيك انا ولا واحد اخر كيكون كيشوفك في الفيديو كتشوف بحال هكا، ماشي بحال دابا كنشوف انا. دابا كنشوف ال screen كنبان هكا، كنشوف السلام عليكم، فهمتي؟ دابا كيفاش كنبان، يعني كتبان.